هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. عند استخدام خلاط ثيرمومكس تيم 21 قد تواجه مشكلات تتعلق بالقابض أو الشفرات. سنقوم هنا بتقديم دليل شامل خطوة بخطوة حول كيفية التعامل مع هذه المشكلات وكيفية إجراء الصيانة اللازمة. الخطوة 1: التشخيص الأولي. قبل البدء في أي عملية صيانة من المهم إجراء تشخيص دقيق. إذا لاحظت أن الخلاط لا يعمل بشكل صحيح أو أن هناك أصواتا غريبة، تأكد من فحص القابض والشفرات. قم بتشغيل الخلاط في وضع منخفض واستمع بعناية. إذا كان هناك أي اهتزاز أو ضوضاء غير طبيعية، فهذا يشير إلى وجود مشكلة. الخطوة 2: فك الوحدات. للقيام بعملية الصيانة، يجب عليك فك الخلاط بعناية. استخدم مفتاح ربط مناسب لفك البراغي التي تثبت القابض والشفرات. تأكد من الاحتفاظ بجميع الأجزاء بشكل منظم لتسهيل عملية التركيب لاحقا. الخطوة 3: فحص القابض والشفرات. بعد فك الأجزاء، قم بفحص القابض. تأكد من أنه ليس مكسورا أو متآكلا. إذا كان هناك تلف، يجب استبداله. بالنسبة للشفرات، تحقق من حدة الشفرات. إذا كانت غير حادة أو مكسورة، فاستبدلها بأخرى جديدة. الخطوة 4: استبدال الأجزاء. عند الحصول على الأجزاء الجديدة، قم بتركيب القابض والشفرات الجديدة بعناية. تأكد من تثبيتها بشكل جيد باستخدام البراغي. يفضل استخدام الأدوات الصحيحة لتفادي أي ضرر. الخطوة 5: إعادة التجميع. بعد استبدال الأجزاء، أعد تجميع الخلاط. تأكد من أن جميع الأجزاء متصلة بشكل صحيح وأن البراغي مشدودة. قم بتشغيل الخلاط لفترة قصيرة للتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. الخطوة 6: خدمة الاستلام والتقدير. إذا كنت غير متأكد من كيفية إجراء الصيانة بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني المقدمة من مراكز الخدمة المعتمدة. يمكنك أيضا طلب خدمة الاستلام من المنزل. قبل إجراء أي إصلاحات، سيقوم الفني بتقدير التكلفة وتقديم الخيارات المتاحة لك. هذا يضمن لك معرفة جميع التكاليف قبل اتخاذ القرار. نصائح إضافية: احرص على صيانة خلاط ثيرمومكس تيم 21 بانتظام لضمان عمر طويل. تنظيف الأجزاء بانتظام والتحقق منها يمكن أن يساعد في تجنب المشكلات المستقبلية. استخدم فقط قطع الغيار الأصلية لضمان الأداء الأمثل. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.